السلام عليكم، مرحبا بكم مره اخرى في لاشين ديالي. عرفتي شحال هادي ما صورت فيديو، كنحس براسي هادشي شويه غريب، تقريبا شي عام. المهم باش ما نتلفش وندخل دغيا في الموضوع. كما شفتوا كما شفتوا في العنوان، مشترياتي من شي ان. وتقريبا بزاف الناس كيهضروا على هذا الموقع بلي زعما رخيص والكاليتي ديالو مزيانه، وقلت علاش لا نجرب نشري منه ونشارك التجربه ديالي معكم. المهم هذه هي الكرتونه اللي وصلت، هي هذه. ودابا غادي نحلها معكم وغادي نقيس قدامكم وغادي نوريكم كل شيء ونقول لكم واش داكشي مزيان ولا ما مزيانش. تقريبا لا كوموند ما تعطلاتش، بقات ما كاملاش 15 يوم دغيا وصلت. هادشي قاس. اوكي فوالا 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 فوالا. وانا نحط لكم تصاور في الانستغرام الا بغيتو تشوفوهم كيفاش جاو في اللباس مناسقين. فوالا هادي لا كوموند هكا كتبان. الا كنت ديجا قديت المونتاج ديال الفيديو قبل ما نتصور في انستغرام، راه غادي نحط لكم غير انستغرام تشوفوا. سينو الا كنت ديجا ما تيسرش ليا نقاد المونتاج وديجا تصورت، راه غادي نحط لكم التصويره كيفاش. اي بون دونك نبداو. اول حاجه هكا كيجيو مسدودين مزيان هاد القضيه، ولا حاجه ديالها نيتها. غنوريكم كيفاش كيبان في السيت. في الحقيقه هذا صاك. اوكي مزيان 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 مزيان. دونك تقريبا كيما باين داكدو بحال هكا لتحت، ماشي طالع حتى لهنا. كل واحد حر يلبسو كيما بغا. دونك مزيان. اول حاجه مزيانه، وهذا كان رخيص، شي داير شي 60 درهم ولا شي حاجه بحال هكا، دونك رخيص بزاف. دونك هذا نمبر 1 مزيان. هذا يقدر واحد صغير. اوكي فوالا هو صراحه كيفاش كيبان في السيت، كيبان انه زعما سخون بزاف، وهو راه خفيف ما سخونش بزاف، يعني تقدر تلبسو حتى في الصيف. يعني باش تعول انا كتلبسو بوحدو في الشتاء نو بارد. ومهم من بعد ما شفنا البيول الصفر ندوزو لحاجه اخرى. كنهضر بالزربه حيت فاش كنت كنشوف الفيديوهات ديال الناس الاخرين كنت نبقى كنتسنى وكثرت الهضره. اللهم السلام عليكم مع الحوايج ديريكت وداكشي. هذا واحد التريكو كان عجبني بزاف، نتمنى يكون كما كيبان فيه الالوان. انا معروف عزيز عليا اللوان بزاف، كيعجبني نلبس الالوان. اللهم وانا نجمعهم في تريكو واحد. نفس لو مارك اللي عندي حتى بالنسبه لهذا. الا شفتوه كيتحاب لك راه سخون، ولكن هو راه ما سخونش، راه الخيط ديالو خفيف. الخيط ديالو خفيف بزاف، الخيط ديالو خفيف دونك ما سخونش، ولكن مزيان. لي كولور اللي فيه تقريبا راه هكا باينين. انا خديته في لاطاي ما دايرينش هنا سميتو، خديته تقريبا اكس ال باش يلا يجيني عريض بزاف. دونك كيعجبني انا داك الستيل ديال اوفر سايز. اوكي من بعد ما شفنا دوك جوج تريكوات دابا غادي ندوزو لحاجه اخرى. حاجه او هذا السروال. هذا السروال خديته على قبل باش نلبسو مع داك الصفر. ها هو اول غومارك، وهي انه هذه كما كتبان لكم يقدر واش ما عرفتش واش تبان في الكاميرا بيضاء، ولكن البيض ها هو. شتي الا بغيت تقارنها هذه هي البيضه، هذه كري وفي السيت دايرين بلي هي بيضه. دونك هذه راه ما بيضاش وهي كري، ولكن الشكل ديالو هو هذاك. نتمنى من العرض اذا انا بغيتو يجينا عريض نتمنى يجي هو هذاك. ندوزو لحاجه اخرى. عندنا خويتمات، خلي خواتهم وداكشي هو اللي نكمل بعد الحوايج. هذيك السواكت كنتسناها بزاف، انا كيعجبوني هاد الساوريت يكونوا طوال وغادي نازلين. ها
اول ملاحظه وهو انا اختاريتها في الخزي، وهذا اللون اللي كيبان لكم هنا خزي، ولكن هذا مغلق بزاف، هذا مغلق بزاف، ولكن كتبان في الكاليتي ديالها مزيانه، الكاليتي ديالها كتبان مزيانه. اختاريتها في ميديوم، هي نازله طويله حتى لتحت، تقدر كاع طويله عليا كاع. المهم قيسوها نشوفوا كيفاش غادي تجي. غير هو اللون ديالها صراحه ما عجبنيش، ما اللون خايب، هذا اللون ما مغلق بزاف، وما عرفتش خصني ندخل عليه شي الوان، خصو يتلبس مع البيض يقدر باش يلاه يبان، ولا ما عرفتش. المهم نشوفوا بعدا كيفاش كتجي في اللبس ونحكموا. من بعد ما شفنا الكسوه كيفاش جات طويله شويه من التحت، خاصها تنقص واحد شويه باش ما تعكنيش في المشيه، حيت هي جايه نازله مع الجسم. اشنو باقي ثاني؟ كاينه هذيك السيوه، هذه عقلت عليها كانت تبان زوينه بزاف. ها هي هذه ترونسبارون، فيها هادي تخيك ديال لي دراغون، هادشي ديال الشينوا. هاهي كتبين التياره باينه منها. هذه الا لبستها ما غاديش تبان لكم مزيان كيفاش كتجي، ولكن غادي نحط لكم غير التصويره ديالها باش تشوفوا كيفاش كتبان في الموديل. هي زوينه بزاف، زوينه ونازله حد الركبه، دونك زوينه. هذه ما كيخصهاش تلبس مع الحوايج حيت ماشي ديال اللبس مع الحوايج، ولكن انا خليت لكم تشوفوا كيفاش كتجي. الكاليتي ديالها الصراحه مزيانه. انا كنت كنقول راه بيكون شي توب عيان ولا شي حاجه، وصراحه توب مزيان وما كيتجبدش بزاف في القياس، والديكورات اللي فيها زوينه بزاف، زوينه عجبتني. اوكي دونك هادي ما دقيتوهاش. ندوزو للفوغ. خديت حتى شي لانجي ديالهم نشوفوا كيفاش غيجي. شوفوا هاد التريكو، تا هو تفقط، تا هو ترونسبارون. شوفوا الثوب ديالو، هادشي اللي تيكون خفيف خصني نشوف الثوب ديالو. ها هو شتي كتبين، مي الكاليتي ديالو مزيان الصراحه، مزيان. هذا اختاريته في سمول حيت اصلا هما تيكونوا الاستيك، يعني باش يلاه يجي جامع. غادي نوريكم شتو كيفاش كيجي لابساه، يعني الا لبستو تحت تريكو ما غاديش يبان مزيان. دونك حتى هو زوين، هادشي رخيص، كندير شي 40 درهم ولا شي حاجه بحال هكا، مزيان. شنو باقي كاين؟ اوكي ندوزو الطوينكات. حسني سليت قبل ما ندوز نعطيكم لانجي ديالهم، غنشوفوا. قلت ما ناخذش بزاف، غنجرب الكاليتي ديالهم وديك الساعه نحكموا واش مزيانه ولا لا. هذا الشوط التحتاني صراحه مزيان البلاستيك ديالو مزيان. شوفوا هاد الفوق كيجيو هكا، شتو كيبان في التصاور باين مزيانين. دونك انا نخلي لكم التصويره ديالهم. كنت ديما بغيت يكون عندي شي واحد في البيض، و كانوا كيكونوا غاليين بزاف كيعيقوا، حيت هادشي راه غير دونتيل وشويه تاع الساتان، راه ماشي شي حاجه. تيكونوا دايرين لهم شي اثمنه خياليين الله يخلف على شي يعني. وخليتهم في الكحل، هذا كحل مزيان. هذا كان فيه واحد ديكور زوين جاي من هنا، ودايرين ليه هاد السميطات من الفوق، ما عرفتش واش كيبان لكم. المهم هي التصويره غادي يبان لكم مزيان كيفاش داير. وكاينين حتى في هنايا انا لابسه الكحل ورايا الكحل، خصني ندير هكا في هاد الخطيط بحال هكا. المهم التصويره غادي تبين لكم مزيان. حقيقه الكاليتي ديالو مزيانه وكيبانوا مخدومين مزيان، وماشي زعما دغيا يتقطعوا ولا شي حاجه، والثمن ديالهم زوين بزاف. دونك هادو حتى هما مزيانين. اذا بغيتو تشريو لانجوي من عندهم غير شريوهم، كاليتي مزيانه. غادي ندوزو للسيكان. شفنا هذاك تاع قبيله كان مزيان. شوفوا دابا هذا اوكي. ها هو شوفوا الداخل ديالو، ها هو الداخل صراحه مزيان ما بيش.
على حسب الثمن ديالو راه مزيان. غير خاصكم تردوا البال من هاد البلاصه ملي كيتسدي الا جريتوه بالجهد كيقدر يتقطع. هذه الغماخ الوحيده اللي كاينه، مي ابار سا مزيان زوين. واخا ما عنديش بزاف مع السيكان مي مزيان. كاين واحد الصاك اخر نشوفوا هاد الصاك. كيجي هكا على حسب ما يا عنده السلطه تاعو. الا بغيتي ديريه السلطه ديالو كدوز من اللور، كدوز من اللور بحال هكا. صافي هادشي اللي كاين. دونك حتى هذا حقيقه مزيان، صويك صغيور زوين في البيج. وكاين باقي واحد اخر في الكحل، هذا زوين، هذا زوين. شي كي تيجي هذا زوين. والسميطه وهادي باقي عاقله كتكون زعما بحال هكا. ما عرفتش علاش كنزرب. هادي ديروا بحال هكا، ولكن راه كاينه السلطه الكبيره الا بغيتو تلبسوه زعما ديروه على عنقكم. وهادي كتبقى زعما نازله ديكور، هاد السنيسله كتبقى نازله ديكور. صراحه زوين، الثمن ديالو حتى هو زوين وهادشي زوين. ما باش يتسد صافي سديتو. هاد ما كيعجبونيش هادو حيت بعض المرات هاد الطرطقات ديالهم الا جريتيهم بالجهد كيقدروا يتقطعوا من هنايا. ما صاك فيه سلسله حسن كاع. فوالا هادشي اللي كاين من ناحيه الحوايج والسيكان. ودابا غادي ندوزو للاكسسوار. الا كملتي واحد العدد تاع التقديه كيعطيوك زعما كادو. صيفطوا لي هاد الطوينكات غنشوفهم دابا فيهم الجيمات. هما كيتيجيو، ما عرفتش واش كيبانوا ولا لا. هما كيتيجيو صراحه زوينين. هادو كادو، هادو ما خلصتهمش اصلا، كانوا رخاص حتى ما ديرهمش 30 درهم. هذه الحاجه الاولى. طوينكات هادو كادو ديالو ما شريتهمش. كاينين هاد كنحلهم. هادو سلسله فيها 3 سلاسل. نشوف لك واش ملاصقين ولا نقدر كل وحده ديالها. السلسله فيها زعما الرمز ديال الشمس وداكشي. ما كيتيجيو 3 الشميتين زعما كيجيو بحال هكا. حقيقه الحاجه اللي مزيانه فيهم ان كل وحده وديالتها. بديتي تلبسيهم بثلاثه غادي تلبسيهم، ما بغيتي تلبسيهمش كل وحده وديالتها. دونك كانوا هادو الطون بلاصتهم باش ما يتضروش. كاين هاد السنيسله حتى هي. السنيسلات الصراحه كانوا عندهم زوينين ورخاص، ومشي معروفه بالرخا ديالها. الحاجه اللي مزيانه هو انه كيوصلك السلعه ديالك دغيا. تقريبا كما قلت لكم ما كاملاش 15 اللي وصلت. هذا على شكل قمر، نص قمر مقلوب. ها هو كيتيجي باين صراحه مزيان. هلا غير ما يكحلوش. انا كنبقى كندير لهم الريحه. الا درت الريحه كنديرها فوقهم باش يوليو يكحلوا. خاصك تقدر تحافظ عليهم. دونك كاين هذا. كاين عاوتاني سلسله اخرى. السلسله الاخرى هكي تجي. هاد السلسله الاخرى فيها كتشد من بلاصه وحده ماشي مفرقه بحال الاخرى. ها هي كيفاش كتجي. فيها حتى هي هذه زعما مدوره وهذه هكا مزيانه ما فيهاش. المهم هاد لي زاكسيسوار تيجيو زوينين في اللبس واخا شي سامبل وعادي، ولكن كيجيو زوينين. هذه في الحقيقه
خفيفه بزاف ولكن مزيان، ماشي مشكل ماشي مشكل. اي هادو توينغات ما كيتيجيو زوينين، فيهم هاد اللوينات هكا، ما عرفتش كيبان زوينين. وهادي طبعا الصباح قدامي، هادي سانترو الدراع الالف. نشوفوا واش كتسير ولا لا. هادي اهم حاجه، ما عرفت ملي كتحل. وي ها هي كما كتشوفوا في التصويره، صراحه كما في التصويره كما هي. غادي تقدروا ديروها عليكم بحال هكا، بطبيعه الحال ماشي مع بحال هادشي، انا غير باش نوريكم الشكل كيفاش كتجي. صراحه زوينه، فيها اللوينات روز بيض صفار، المهم كاع اللوينات اللي خارجين دابا زوينه. شوفي القياس ديالها واش كتزير على الكشف ولا كتبقى نازله عريضه. دونك مزيانه كيما كترقي غلط غادي تدور عليه. كتخيل ها هو، ومعاه نجيمه صغيره هاهي. دونك زوين، شي خاصني نجمعو حيت الا كيتبدل. وكاينين هاد الطوينغات الاخرين الصفر. او في الموقع كيبانوا صغيورين، وهنا كبار حيت هما كانوا كيبانوا صغار صراحه. قاصحين بزاف يعني الا درتيهم في ودنيك غادي يكونوا مديرونجينك. قاصحين بحال دايره حديدات. انا صحاب جوج بيكونوا البلاستيك صح، هما بحال قلتي من الحديد ولا واش. قاصحين بزاف، ولكن واخا هكا كيبقى شكلهم زوين. صافي سالينا، بقات واحد الكسيوه تاع الصيف. واش بقى عاوتاني؟ باقي هاد الكسيوه. كانت تتبان في كما كتشوفوا في التصويره، كانت كتبان اورانج بزاف، ولكن هنايا غادي انا قدامي كتبان ليا بحال قهويه، نتوما كتبان لكم بحال غادي الاحمر. فوالا ها هي كي كتجي طويله في هاد الفليفرات. ونازله حتى لتحت، من القدام قصيره ومن اللور نازله هكا مفرفره. مزيانه. المهم هذه للصيف ماشي دابا، هذه غير حيت كان ثمنها رخيص داكشي علاش. تقريبا هادشي اللي كاين في الحوايج. بقاو هاد الطوينغات هادو شويه حمقين صراحه. كانوا كيبانوا في السيت انهم قد يكونوا كبار من هكا، ولكن هما صدقوا صغيورين ديال السكوليت. مزيانين. تخليو الاخر جوج. وبقاو لينا اخر جوج حاجات هما الخواتم. نبداو بهادو صراحه خاشينهم في الميكه الاولى وفي الميكه الثانيه وشادين عليهم مزيان، يعني هاد القضيه عندهم مزيانه. خواتم كنت خايفه يجوني كبار بزاف، ولكن دروك غادي نجربهم قدامكم. اوبس المهم غادي نخشي هادشي كما جا غير باش نوريكم كي تيجيو كثار. غادي نديرو هنا صراحه كاين اللي كبير كاين اللي صغير، مي مزيان باش ديرهم في كاع الصباع. كاين انا صباعي صغير بزاف، هادشي ما بغيت قال ليا كاع لا بليبار جاوني كبار. نو هذا مستحيل يجي في هاد القد.
هادشي كتير. انا بغيت نوريكم كيفاش كيجيو في الصباع. شحال من واحد 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. هادشي ما كيبانش مزيان ولكن ها هو الشكل تاعو. هادو راه 2. المهم زوينين. هذا هو الشكل الاول، فيهم شي كبير فيهم شي صغير. 14 لواحد، كانوا دايرين نقدر شي 60 درهم شي حاجه بحال هكا. المهم انا غادي نخلي لكم الثمن والشكل كي تيبانو. هادو من النوع الاول. النوع الثاني كنظن غادي يكونوا صغار حيت ما كانش فيهم شي ديكورات كبار فعلا. غلاط انا شتي الميكه الاولى وعاد عاوتاني خرجتهم في ميكه اخرى. هادو صغيرين وي هادو صغار. بالله قولوا رحمك الله. يهديكم ويصلح بالكم. هادو صراحه كلش هادو صغار بزاف عاوتاني. هادو صغار، هادو غنديرهم غير في الصباعي الصغار. حتى شي واحد ما عندي قد في الصباع الكبير حتى شي واحد. ما عرفتش تمر ما حاولوش 14. هادو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وي هادو 11 هما كيتيبانو. هادو راه 2 وفهاد اليد. المهم انا ما غير خشيتي باش غير باش تشوفوا كيفاش كيجيو. الا درت هكا غادي يطيح شي واحد فيهم. هادو فوالا. هادشي اللي كاين في الخواتم. بقاو لينا حاجه وحده وما تقشرت واحد تقاشرت فيها حمقين تا هما. ما كنت بغيت نجرب بعدا كيفاش دايرين عندهم بعدا التقاشر. هما هاد التقاشر ديال سكوليتنيت العظيمات. ما سخانش كاع دايرين بحال لي باموس. هاد التقاشر داير بحال لي باموس باردين. هذا التوب ديال لي باموس وصافي. التوب ديال لي باموس دونك هادو ما سخانش. كان كيتصحابني غيكونوا سخان ديال الخيط صح ما سخانش. فوالا هادشي اللي كاين. كنهضر بالزربه وزربانه وما عرفتش علاش زعما ما بغيتش الفيديو يجي طويل وثقيل عليكم. المهم انا درت هاد الفيديو غير باش نوريكم الحوايج ديالهم كيفاش دايرين. وكما شفتوا شي زوين شي ما زوينش. داكشي اللي ما زوينش غير بحال مثلا التقاشر ما سخانش باردين و عاوتاني والكسوه اللون ديالها ما صدقش كيما هو هذاك. ولكن اون جينيرال يعني تقريبا 90% ديال داكشي ديالهم صدق هو هذاك وزوين. واللي زوين بزاف هو انه دغيا كيوصلك يعني تقريبا 15 اللي وصل ورخيص. فوالا هادشي اللي كاين. تقديت من واحد الموقع اخر ولكن باقي ما وصلتنيش حتى يوصلوا نعاود نحط لكم حتى هو ونقارنوا بيناتهم ونشوفوا ام احسن هذاك ولا هذاك. فوالا هادشي اللي كاين. الى عجبتكم لا فيديو واستفدوا منها الى عجبتكم واستفدوا منها اوكي ديروا لايك. ديك الهضره ديروا لايك والشير وسبسكرايب وداكشي. شحال هادي ما حطيت شي فيديو ولا شي حاجه. هاد لاشين غير ديال مره في عام. فوالا هادشي اللي كاين. نتمنى يكون عجبكم الفيديو وعجبكم هادشي. الا بغيتوني نتقدم شي موقع اخر بالكم مزيان بغيتو تعرفوا كيفاش الكاليتي ديالهم واش مزيانه ولا ما مزياناش واش كيتعطلوا ولا ما كيتعطلوش واش خاصني نشوف هنايا الكاميرا انا كنشوف في راسي هنايا. انا اللي دخلت صاحبي واش شي حاجه علاش فيه ستريس بزاف ما عرفتش علاش حيت شحال هادي ما صورت ولا ما حيت كاينه فواحد الجي ولا حيت جاني هادشي غريب جالسه قدام التليفون وكنهضر. المهم باي باي وبسلامه ونشوفكم مره اخرى.